طبعا هذا استقطعتها من مقالة Foreign Policy تتحدث عن العراق. هناك الكثير من الكلمات حقيقة المهمة في هذه المقالة، فحاب نناقش هذه الكلمات ومعنى كل واحدة من هذه الكلمات. خلي نيجي نقرأ هذا الباراجراف بالتحديد لأنه بي juiciness كلش عالي، يعني فقرة مليئة بالمفردات. The move comes as the U.S. Defense Department has ramped up the tempo of kill or capture raids against top Islamic State operatives in Syria, as the Wall Street Journal reported in December. نجي على الكلمة الأولى اللي هي the move. طبعا هنا move هي الحركة، لكن تترجم هذه الخطوة. comes هنا نستخدم present simple لأن هذه narrative يستخدم present simple be. As the U.S. defense في الوقت الذي عززت فيه وزارة الدفاع. As the U.S. defense has ramped up عززت أو قوت the tempo هنا وتيرة. tempo هي تستخدم في الموسيقى، لكن هنا tempo معناها وتيرة. tempo of kill or capture raids غارات القتل أو الأسر against top Islamic State operatives. Islamic State operatives هذولي هم عناصر تنظيم داعش الإرهابي الكبار، يعني الهاردلاينرز اللي احنا نسميهم المتشددين أو الخط الكبار احنا نسميهم. Hardliners are operatives in Syria, as the Wall Street Journal reported in December. كما أوردت أو كما ذكرت صحيفة Wall Street Journal. طبعا هنا Wall Street Journal تكتب Wall Street Journal باللغة العربية كما هي، هذا اسم علم مثل ما تلاحظ. in December اللي هو كانون الأول. وعادة في مسائل الترجمة لا يستخدم كلمة December، لا نكتب كلمة December، نكتب كانون الأول. December كانون الأول، January كانون الثاني، February شباط، March other، وبهذه الطريقة. ففي حال عملية الترجمة يحتاج أنه نكون دقيقين في استخدام الأشهر العربية وليس الإنجليزية، أو ترجمتها مع ما يقابلها من النسخة العربية. نرجع. The move comes as the U.S. Defense Department has ramped up the tempo of kill or capture raids against top Islamic State operatives in Syria, as the Wall Street Journal reported in December. Thank you very much.